النقطة الثالثة في المنهجية التي نحاول أن نطبقها في هذه المساحة التي نسميها موازين هي المتعلقة بالضرورات الطارئة التي تعاني منها الأمم والشعوب. وهذا يتمثل أحيانا في ماذا؟ يتمثل أحيانا في حروب تؤدي إلى نقص في السكان مثلا، أو إلى مجاعات تحدث بسبب البيئة، بسبب الجفاف، أو إلى حالات من الكوارث أو حالات من الانتقالات الغير متوقعة، كأن نكتشف كميات هائلة من الغاز والبترول في مكان ما، وهذه أيضا تؤثر في طريقة فهمنا لأنفسنا وطريقة تفاعلنا مع العالم وأطماع العالم عندنا وقدرتنا على حمايتها وأشياء كثيرة جدا. إذن هناك أشياء تطرأ على كل من الجغرافيا وعلى المسار الطبيعي للتاريخ، أحيانا تؤثر علينا لفترات من الزمن، ولكن طبعا تأثيرها دائما أقل من الجغرافيا والجيوبوليتكس، ودائما أقل من التاريخ والتراكم التاريخي، لكنها موجودة. ولذلك في فهمنا للعالم سوف نجد في بعض الأحيان حالات تفسر نقلات نوعية في مواقف الدول وفي آرائها الاستراتيجية، وسببه ضرورات طرأت خارج سياق النمو الطبيعي للوقائع والأحداث التي نراها عبر التاريخ.